لقجع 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 لقجع. مباركة رئيس الجامعة المغربية لكرة القدم لنهضة بركان التأهل مباشرة بعد عدم إجراء مباراة الإياب حتى قبل قرار الطاس وقرار الكاف، يعني مباشرة المباركة للفريق المغربي. ما تشوفش باللي الكاف حاليا رهينة؟ لا رهينة. اللي بريزون اوتاج. لا بيان سور رهينة إلى واسمه البريزيدون تاع المروك واسمه قوله لي. نعم. لقجع باينه رهينه، يدير واش يحب، في لاكاف لا بروف يبدلوا قوانين كما يحبوا. ديجا كان العام اللي فات عندهم مشكل ديجا مع الاهلي كيفاش برمجوا مقابله تاع هي نورمالمون لقاء ذهاب واياب، برمجوه في دار البيضاء، لقاء داروه ذهاب برك هذا ما كان وفازوا على الاهلي ب 2-0. على بالي فريق ديالو سي نورمال. دوك اليوم تقول لي نتايا بارك له يديفوندي الفريق تاعو، وهذه حرب نفسيه ثاني، استفزاز ديريكت. دوك حنايا هو سي نورمال يضارب، انا ما نلوموش باسكو يضارب على حق تاع ليكيب تاعو ماذا به. مي حنا ثاني لازم يكون عندنا رجال ويضربوا على حق تاع اتحاد العاصمه. نعم. بشير، رئيس الكاف ما هو دوره حاليا؟ رئيس الكاف ما عنده اوكين كريديبيليتي، خلاص موتسيبي وي راحت، ما عنده اوكين كريديبيليتي. يكذب عليك. البلدان اللي صحاح وين الرجال ما دايرينلوش، ماش حاسبينه كاع لي بريزون د لاكاف يهضروا مع الاخرين الكوميتي اكزيكوتيف. ما هو كريديبيليتي هو الصاير. سي تينونت عيب. وملي جا هو لاكاف هذه كنا نشتكيو شويه من اللي فات حياته واحمد احمد ماشي كيما هذا كارثه. هذا لا كارثه هذا. اش بك؟ لا شاهد خطره سالوا صحفي جنوب افريقي قال له انت المقر تاع المكتب ديالك في مصر، يعني مقر الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم في القاهره، لم يدخله سوى 3 مرات منذ بدايه العهده ديالو. رجل ثري جدا، رجل سياسي ايضا. واش جابوا اليوم كره القدم الافريقيه؟ هناك مصالح اخرى يعني بعيده عن كره القدم وبعيده عن تطوير كره القدم وبعيده عن معالجه مشاكل كره القدم الافريقيه التي لم مازال ما براتش ان صح القول بممارسات قادره مماثله، انك تمنح الشرعيه لنادي نهضه بركان باش يلعب بخريطه مماثله، وتعاود تاكد ذلك عن طريق لجنه انضباط وتاكد انه اتحاد العاصمه هو المنهزم 3-0 وتجبره على لعب لقاء العوده. امور مماثله قلت لك ما زلنا نشوفها في هيئه ليست نظيفه اطلاقا، وهناك النفوذ من قبل اعضاء يسيرون هذه الهيئه كما يرغبون. هناك اعضاء مؤثرين جدا في لجنه التحكيم، ولقجع يسير لجنه الماليه وهو نائب رئيس ايضا، كاين لوكوميل ايضا. يعني قلت لك اي مختطفه ان صح القول. راهنه اكيد هاي القرارات الاخيره تؤكد ذلك. قضيه اتحاد العاصمه قلت لك مفصليه، قد تقلب كل شيء في الاتحاد الافريقي. يعني هناك اتحادات في افريقيا تعاني ايضا الامرين، هناك اتحادات فرقها تعاني ايضا الامرين. يعني هي تنتظر هذه الفرصه من اجل اللي قلت لك قلب الموازين. هذه القضيه ان شاء الله لو تنصفنا الكونفدرالي الطاس عفوا، انا قلت لك ستحدث ثوره، لانه ستكون خساره كبيره جدا للقجع ومن معه. تكون ضربه موجعه للكاف. امين اقصاص فاصل اشهاري قصير ونواصل مشاهدينا. نعم، قبل الفاصل الاشهاري يشير لي الزميل حمزه سيلبي لطالما امين اقصاص نددنا بضعف الجزائر في اروقه الكاف، الى متى سيتواصل هذا الضعف؟ شوف مع كثره تغير رؤساء الفاف في قلنا انا ديجا تكلمت على هذا الشيء هذايا، قلت ما تقدرش انت دير قوه في لاكاف وانت كل عام تبدل ان بريزيدون فيديراسيون. تقدرش لازم باش دير جذور في لاكاف لازم ديجا في البلد تاعك تكون 5 سنين 6 سنوات 7 سنوات 10 سنوات كما كان اسمه محمد روراوه. نقول باللي باش تبني اني قلت لك جذور لازم تطول. حنايا رغم أن الجزائر بلد قاره ورائده في افريقيا، قاره كخريطه
بلد بحجم قاره. ورائده سياسيا بلد احنا عندنا بلادنا كبيره وي، بصح الاشخاص هذوما ماهمش يخدموا البلد تاعهم. هذو الاشخاص هذو يخدموا مصالح شخصيه تاعهم. باسكو واحد انت كي تقول لي بلد كبير وكذا، وي بلد كبير، مي يعني تحدث على السلك الرياضي خاصه في كره القدم. نعم سير نتكلموا احنا رياضيين، احنا خاطينا سياسه. انا دوكا ندخل في السياسه وانا خاطيني سياسه. انا لعبت كره قدم نهضر على كره قدم. انا نحكي لك الرجال هذوما لازم انت ولا كنت تحب بلادك لازم تخدم بلادك، تمد كلش باش البوست اللي تكون فيه، وكونترير الناس يولوا يشوفوك قالوا والله بارك الله في هذا الانسان. هو الجزائري هو من ساهم في ابعاد جزائريين من الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم. لو كان اسمح لي لا معليش تفضل. لو كان عندنا جزائريين في الكاف لا تمرر الخريطه عبر في قميص ولا يوافق عليها قبل بدايه الموسم، قبل بدايه البطوله. يعني اليوم رانا جينا في نقدروا نقولوا طفرت، لانه تم الموافقه. هو بركان يقول كان اعطاني الاتحاد الافريقي من نحلي الحق اني نلعب هذا. لو كنا نملك عضو واحد جزائري كان قادر يتفطن لهذا الملف في بدايه الموسم ويرفض ويكون اعتراض وما يتحصلش الفريق على هذا القميص الوهمي. مثل ما تفطنت الفاف علي بن شيخ قبل المرور إلى الفاصل الإشهاري، مثل ما تفطنت الفاف. نعطيك مثال يعني في كيفية استعمال الرياضة خاصة كرة القدم لتمرير رسائل سياسية. مؤخرا قبل انطلاق دورة أقل من 17 عام هنا في الجزائر تم إرسال لاشارت للفاف من أجل المصادقة عليها حتى تكون يعني الصورة الرسمية لمنافسة شمال إفريقيا أقل من 17 عام. تصور علي بن شيخ أنه هذا لاشارت فيها خريطة شمال إفريقيا، المغرب، الصحراء الغربية بأخضر حامر، يعني افيك ان فير فونسي، وفيها نجمة حمراء. شوفوها يعني في الفاف تم رفض هذا الأمر جملة وتفصيلا. عودوا اتصلوا بالمكتب المتواجد في تونس من أجل يعني إعادة صورة أخرى تمثل هذه المنافسة. يعني الناس راهي تعمل لتمرير رسائل سياسية عبر كرة القدم، سواء في الأندية، في المنافسات الشبانية، في كرة القدم النسوية وغيرها من الأمور. بيان سور هما ما راحش يطلقوك، يستعملوا تو لي مويان باش يديروا دي تروك بوليتيك. ما عليك نتايا كفاف دير معاك رجال تري كومبيتون في هذا الباب، يكونوا كومبيتون سور لو بلون بوليتيك ومن الناس اللي يعسوا كل حاجه مجوز. وعلاش مليح يكون ان اليمون او دو في لاكاف وتعطي له شاكا بلون، باسكو تعب باش يمشيو هذوك. نعم ما يمشوش حنا الجزائر نحبك وتحبني، سي كوم سا، باش راهي فيرات دو لوت كوتي باسكو الناس مدهونين بالياسمين بالسمن والعسل، فهمني؟ احنا ما عندكش هذا الشيء هذايا. قاعدين كانوا واحد الوقت فوطوا ضد الجزائر، واش تحب دير؟ ها في الجزائر كيفاش ولا حاجه